قبل حلوة الليالي لما كنا سوا ولو ردنا ناكل، قبل حلوة الليالي لما كنا سوا ولو ردنا ناكل، لما كنا السعد بيرغ سعدنا، لما كنا مرة صعودة وخذا من بين يدينا. أعوذ من الخطب أهل الكسل خمسة، من ذم هذا الزمان البيردة وخسة. قبل آيا قبل يختلف عن هسه، قبل كان الولد ما ينسمع حسه. اي والله. إذا يقعد أبوهم محفل وجلسة، وقبل يتحير التلميذ علي لو مر المدرسة، وقبل لو مر عليك العوز أخيك جدرك يترسه، وقبل لو سافرت لبعيد بيتك جارك يحرسه، وقبل تطلب هدم من عنده وتلبسه، وقبل آيا قبل وش كثر بي ونسه، قبل ماكو غدر لا بوق لا علسه، قبل لو حكى الشيخ الطايفة خرسه، وقبل لو هوس المهوال كان واقف فريضة قبالك تحسه، وقبل حلوة السوالف عندنا كشياب تقشر بالحكي وتفلس تفلسه. الله الله. وقبل الله يحفظك، قبل حلوة السوالف عندنا كشياب تقشر بالحكي وتفلس تفلسه، وقبل حتى تعيل عليه الملح يوقف بعينه ويطمن نفسه، وقبل لو راح طارش بيده صوغه يجيب الاطفال السلف وياه ما ينسى، وقبل كانت الفطرة وكان راحة بال ورغيف الخبز بميه انغمسه، وقبل حتى العشق سلطان تصلي عليه وتقدسه، وقبل سرك كبير يطيح ما واحد حكاه ولا نقل عكسه، وقبل لا سامح الله كون واحد مات عليه تلبس هدوم السود كون البارحة معرسه. الله. هاي ايام الشابه ذيك اللي باعوا بيه يوسف. الله. الله عليك. الله. الله يحفظك. الله على هذا النص الكبير الله. والرسالة الواعية. الله يحفظك. الله يا الله أبو يخليك. عباس.